الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المقطع والذي يليه بإذن الله عز وجل سنتحدث إليكم عن التابعي الجليل مطرف ابن عبد الله الشخير رحمه الله تعالى، وموقفه من فتنة ابن الأشعث. ما هي فتنة ابن الأشعث؟ فتنة ابن الأشعث هي فتنة عظيمة ذكرت في كتب التاريخ والسير. هذه الفتنة قتل فيها العشرات من العلماء والعباد والصالحين. وابن الأشعث التي سميت هذه الفتنة باسمه هو عبد الرحمن ابن محمد الأشعث. عبد الرحمن الأشعث خرج على الحجاج ابن يوسف الثقفي لعدد من الأسباب. السبب الأول قالوا ظلم الحجاج. السبب الثاني قالوا سفكه للدماء بغير وجه حق. السبب الثالث قالوا تأخير الصلوات عن وقتها، وغيرها من الأسباب التي تحججوا بالخروج فيها على الحجاج ابن يوسف الثقفي. كانت هذه الفتنة وهذه الحروب سنة 81 للهجرة، وبدأت بينهم وبين الحجاج حروب ووقائع قوية وشرسة قتل فيها خلق كثير. وما انتهت هذه الفتنة وهذا القتال إلا سنة 83 من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم. انتهت بهزيمة عبد الرحمن ابن محمد الأشعث، ثم ظفروا به فهلك. أهل السير والتاريخ عليهم رحمة الله يذكر في كتبهم أن من نجا وسلم ممن شارك في هذه الفتنة ندم بعد ذلك وتأسف أن لم يكن قد شارك فيها أصلا. حتى قال حماد ابن يزيد عليه رحمة الله، ذكر أيوب السختياني القراء الذين خرجوا مع ابن الأشعث فقال: لا أعلم أحدا منهم قتل إلا رغب عن مصرعه، ولا نجا منهم أحد إلا حمد الله الذي سلمه وندم على ما كان منه. كما قلت أيها الإخوة الكرام في بداية هذا التسجيل أن هذه الفتنة كانت فتنة كبيرة وعظيمة بين عبد الرحمن بن محمد الأشعث وبين الحجاج بن يوسف الثقفي. والذين نجوا من هذه أو من هذا القتل في هذه الفتنة ندموا بعد ذلك وتمنوا أن لم يكونوا قد شاركوا في هذه الفتنة وفي سفك الدماء، مع أن كلا الفريقين من المسلمين. هنالك كلمة جميلة جدا وغاية في الروعة لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عن الفتنة، يقول فيها: والفتنة إذا وقعت عجز العقلاء فيها عن دفع السفهاء، وهذا شأن الفتن، كما قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. وإذا وقعت الفتنة لم يسلم من التلوث بها إلا من عصمه الله. لا يسلم من التلوث بها إلا من عصمه الله. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. في الجزء الثاني سنعرف
ما هو موقف مطرف بن عبد الله الشخير رحمه الله تعالى من هذه الفتنة. وهذا الكلام أيها الأخوة الكرام هو ملخص مستفاد من كتاب قيم أنصح الجميع باقتنائه وقراءته، ألا وهو بعنوان من سير علماء السلف عند الفتن، مطرف ابن عبد الله الشخير نموذجا، وهو من تأليف فضيلة الشيخ الدكتور علي بن عبد الله الصياح وفقه الله تعالى. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.